مالك حمزة؟ ما مالي والو خويا، صافي. كيفاش ما مالك والو؟ جاي عندي السلام ناقصه، ما باغيش تدوي، ما باغيش تجي، ما فهمتش. قول لي شنو كاين؟ خويا دابا انت عارفه كامل داكشي اللي درنا حنا كامل عارفين. حمزة داكشي اللي درنا انا ما درت حتى شي حاجة من بعدا، نقولها لك من هنا صافي. انت بغيتي انا بغيت، ما فهمتش علاش كيعجبك تكبر الموضوع. صافي ماما انا مشيت نخليك معايا. ها وليتي دابا تقول لي انا غنمشي تنعيط لك. ما تساوش كندير الدين اخويا، الا كاين شي حاجة احسن. فينك انت دابا؟ الدار واسي عندي، واسي عندي. اشنو نهضر يكون خير احسن. يلا بسلامة. سيري غابر مع الدري، راك عارف اصاحبي. عرف شي كامل صوت شي بدل كاين شي حاجة. وهذيك الدري اللي معاه راك عارف والله. عارف انت صاحبي ضارب معاه الطويل وعارف هو الحلال صاحبي. مالا شنو؟ وقع بيني وبينه شي. عاود لي يا صاحبي، قول لي اش كاين صاحبي. انا عارف كنت وياه مطول شوية 4 سنين. دابا المشكل دابا شنو هو؟ دابا عارف دابا الدري تبغي تزوج بها ولا شي حاجة، تبغي تعرف شنو كاين تحت راسك. دابا ال plan عارف بديت على راه بغيتك هادي، واش كتثقي فيا طلعي معايا للدار والعيبات. المهم مشينا في الاول ما بغاتش في الاول، ولكن من بعد المهم خاف نخسرها وداك الشيء صافي ما طلعاش معايا. وشنو خسارة، خاف نخسرها. ولكن انت بززتي عليها طلع، واش طلع ياك؟ هي انا اللي بززت عليها، قلت لها حيت بغيت نعرف شنو تحت راسها، واش déjà طالعه مع شحال من واحد ولا غير انا بوحدي ولا ما فهمت. لا شنو اللي ما فهمتيش؟ انت قلتي لها طلعي معايا ولا غتخسريني، هادشي اللي قلتي انت دابا ياك. ولكن انت ملي طلعات معاك ودارت معاك شي حوايج اللي ما عمرها دارتهم مع شي واحد اخر، انت شكيتي قلتي واقيلا déjà دايرة مع شي واحد. خو راك عارف هذيك الانسان. اسمع شوف غنبقى معاك عاوتاني. شوف انا دابا بغيت نعرف شنو تحت راسك، فهمتيني؟ كون قالت لي لا وما بغاتش وتخسر وخايف كون خسر هذيك الساعة، فهمتيني؟ انا غنفرح. ولكن خو اسمع هذيك الانسان ما بغاش تخسر، عطاش اغلى ما عندك الشرف ديالك، ودارت معاك شي حوايج اللي ما عمرها دارت. هو ديك الانسان ما بغاش تخسر، حيت باغا تتزوج بك 10 4 سنين ما بغاش تضيعها. ولكن شوف ولكن ضميري ما بقيتش مرتاح. انا ما بقيتش مرتاح، ما عرفتش شنو كاين. انا بغيت نعرف قبيلة كنت معاها فهمتيني ما ارتاحيتش، ما قدرتش تشوف في عينها والو، كتهضر معايا ولا حاضر. ولكن انت مني ما قدرتيش تشوف في عينها، علاش درتي معاها داكشي وعلاش طلعتي بزز؟ كما قلت لك. ولكن هي بانت لك بنت الناس بزز طلعاتي. هي راه بزز ما بغاتش شي حاجة، هي ما بغاتش في الاول. ولكن في الاخر قالت لي صافي على قبلك وهادي، على قبلك انت. على قبلك. وهذيك الانسانة ملي دارت معاك هادشي وعلى قبلك انت ما خصكش تضيعها اصلا. انت ما غتبقاش مرشي، فهمتيني؟ 10 4 سنين غتضيعها انت، راه ما يمكنش لك تخلي هذيك الانسان. بقى مع هذيك السيدة ونعاد الشيطان، علاش تبغيه؟ دير شي حاجة زوينة صالح انت وياها. لا خويا حمزة.